عند الله. يا ريت يا ريت المغاربة يفيقوا ويعرفوا اشنا هو التبرع بالدم. كذلك ما نساوش انه العظمة ديال الرحمن pendant 24 ساعة، خلال 24 ساعة سبحان الله العظمة ديال الرحمن تيتعوض هذاك الدم وتيدور بواحد الخفة وحيوية، يعني هي احسن واحسن من الحجامة. انا ما كنقولش الحجامة ما زويناش، لكن التبرع بالدم فيه فوائد كثيرة، من بين هذا الدم ديالك تيدور بواحد الخفة، كذلك ومثال انه كتحمي الذات ديالك من جميع بزاف ديال الامراض اللي حنا كنعرفوها الحمد لله دابا ولات بدات عندنا. لانه الصراحة ما نكذبش عليكم، اللي كيدير شي خير راه دالو على الخير كفاعله. وخوتكم المسلمين، راه حنا الحمد لله المغاربة راه من خلال كورونا والزلزال خرج واحد جايب معاه الدقيق واحد شوية، هذا هما المغاربة. اشكر كل من قام بهذه الحملة ديال التبرع بالدم، كذلك اشكر الطاقم الطبي والوكالة المستقلة للدم، كذلك كنشكر الجمعية اللي قامت بهذا العمل. كل انسان جا ساند هاد الناس هادو، الناس ديال السلطات، الناس ديال الامن الوطني، الناس ديال الصحة، كل من ساند هذه المبادرة التي تصب في الوطنية اشكره ونتمنى الله سبحانه وتعالى ان يجعلها لنا ميزان حسناتنا كاملين، وتكونوا ديما الحمد لله كنفرحوا سيدنا بالتواصل ديالنا بيناتنا وبالحب ديالنا وبالعطاء ديالنا. تحياتي لكل انسان غيور على بلاده، لكل وطني حر. شكرا.